أهلا وسهلا بكم متابعين الكرام قناة بيس أوف كيك، وياكم الشيف محمد. اليوم راح نسوي وياكم طبقنا اللي هو سمك بفرن البيت، كله نكهة وصحي. نبدأ بالمواد اللي نحتاجها اللي تكون هي موجودة بالبيت: عصير ليمونة، طماطة واحدة، بصلة، نصف قطعة ماجي، 3 حبات ثوم، ملعقة معجون، وملح. نجي نقطع المواد ونخليها بالخلاط. طماطة نقطعها شرائح وندبها بالخلاط. البصلاية نقطعها وندبها بالخلاط لحد ما نخلي كل المواد. قطعة الماجي، الثوم نخليه بالخلاط، والليمونة نعصرها ونخلي العصير مع الليمونة. والملح، ونخلي المعجون، ونضربهم بالخلاط حتى ما يصير عندنا صوص كثيف. نجي نجيب السمكة مالتنا. احنا اليوم استعملنا سمك سلمون فيليه مخلي من العظم. انتم تقدرون تستعملون اي نوع سمك تحبوه بنفس الصلصة. راح نجي نفتح فتحات بالسمكة بس نحاول ما نخليها توصل الاخير. بعد أن نكمل السمكة كلها نرشها بالملح، وبالأخص ما بين الفتحات نحاول ندعك بيدنا حتى يوصل أبعد المناطق. وبعدها راح نجي نخلي الصوص مالتنا. نحاول نخلي الصوص بين الفتحة ونوصله لأبعد الأماكن.
واللي يبقى عندنا من الصوص نخليه على كل السمكة. نوزع الصوص على السمكة من الخارج كل الأماكن، واللي يبقى من الصوص نركز على المناطق الرقيقة اللي تحترق بسرعة بالسمكة، خلي الصوص يحميها ويعطيها نكهة. وبعد هالسمكة مالتنا جاهزة راح ندخلها على الفرن بدرجة حرارة 200 لمدة 50 دقيقة. وهاي أكلتنا ورا ما جهزت عندنا كاملة. هسه نبدأ نذوقها. طبعا السمكة شي خرافي، الريحة مالتها شي كلش طيب. شي كلش طيب. إذا جربتوها دزونا صورة من الوصفة مالتكم. وألف عافية عليكم.